السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنواع ما في اللغة العربية. قبل أن أبدأ في الشرح أريد أن أنبه إلى شيء. قد وردت ما في القرآن الكريم أكثر من 1500 مرة، حتى إنك لا تكاد تجد صفحة في القرآن خالية من ما. أردت أن أنبه إلى هذا لتعلموا أهمية هذا الموضوع. بعد شرح هذا الدرس إن شاء الله عندما تقابلك ما في القرآن ستعرف نوعها بلا شك بإذن الله تعالى. ذكر العلماء لما 12 وجها، وأنا اكتفيت ب9 أوجه. لماذا؟ لأن هذه الوجوه التي ذكرتها على السبورة هي المستخدمة كثيرا، وما عداها نادر أو قليل جدا. نكتفي بما هو مشهور. أنواع ما المشهورة: استفهامية، موصولة، شرطية، تعجبية، إبهامية، مصدرية، نافية، كافة، زائدة. أولا ما الاستفهامية. السياق هو الذي يحدد لنا نوعها. من السياق، يعني لو قلت لكم ما هذا، ما نوع ما؟ استفهامية. ما اسمك؟ ما نوع ما؟ استفهامية. في قوله تعالى وما تلك بيمينك يا موسى، ما نوع ما؟ استفهامية، حتى إن موسى أجاب قال هي عصاي، يجيب عن هذا السؤال. إذن النوع الأول ما استفهامية، هي سهلة لأنها مفهومة. طيب، أهم شيء في هذا الموضوع في ما الاستفهامية هو هذا التنبيه. قال تنبيه: إن سبقت ما الاستفهامية بحرف جر حذف ألفها. ما تكتب بهذا الشكل: إن سبقت بحرف جر حذف هذا الألف وبقيت دالة على الاستفهام. الشكل يكون بهذا الشكل: عما، يعني عن حرف جر، وما الاستفهامية وحذف الألف، تنطق عما، لما، مما، بما، فيما. وكل هذا وارد في القرآن، كما في قوله تعالى عما يتساءلون. هل ذكرت بالألف أو بدون ألف؟ بدون ألف، وهذا يدل على أنها ما الاستفهامية، لأنها سبقت بحرف جر وهو عن، والنون أضغمت في الميم. طيب، في قوله تعالى لما تقولون ما لا تفعلون، أين ما الاستفهامية؟ هذه حذف ألفها لأنها سبقت بحرف جر وهو اللام. لما تقولون ما لا تفعلون. انظروا إلى ما هذه، هل ما هذه استفهامية؟ هنا ما هذه ليست استفهامية، هذا نوع آخر سنذكره إن شاء الله، هي ما الموصولة. طيب، في قوله تعالى فلينظر الإنسان مما خلق. مما خلق، هنا ما استفهامية وحذف ألفها لأنها سبقت بمن. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. بما هنا ما استفهامية سبقت بحرف جر وهو الباء فحذف ألفها. وفي قوله تعالى فيما أنت من ذكراها، مكتوبة هكذا في القرآن صحيح، فما هذه استفهامية. أين ألفها؟ حذفت لأنها سبقت بفي. ومن الطرائف، من الأشياء المضحكة، أن أحدهم أرسل رسالة لأحد النحاة فقال له بما توصيني، يسأله أو لا يسأله، فقال له بما توصيني، فقال له أوصيك بتقوى الله وبحذف الألف من بما هذه. فطبعا هو كتبها خطأ، لأن ما الاستفهامية إن سبقت بحرف جر حذف ألفها بهذا الشكل. هذه هي ما الاستفهامية باختصار شديد. النوع الثاني من أنواع ما تكون موصولة، يعني تكون اسما موصولا بمعنى الذي، كما في قوله تعالى وفيها ما تشتهيه الأنفس، وفيها الذي تشتهيه الأنفس. ولا بد أن نعلم أن ما الموصولة لا بد بعدها من صلة الموصول. صلة الموصول هذه مشتملة على ضمير يعود إلى ما وجوبا، وفيها ما تشتهيه الأنفس. أين الضمير الذي يرجع إلى ما؟
الهاء التي في تشتهيه، وفيها الذي تشتهيه الأنفس، إذا ما اسم موصول. وكما في قوله تعالى والذين يؤمنون بما أنزل إليك، يعني بالذي أنزل إليك. أين الضمير الموجود في جملة الصلة الذي يعود إلى ما؟ ضمير مستتر بعد أنزل، بالذي أنزل هو إليك، إذا ما هذه موصولة. وتقول أعجبني ما اشتريته، يعني الذي اشتريته إلى آخره. هذه هي ما الموصولة. النوع الثالث من أنواع ما تكون شرطية، تكون اسم شرط. ما علامتها؟ توجد ما ثم بعدها يوجد شرط وبعدها يوجد جواب مترتب على هذا الشرط، وما هذه جازمة تجزم فعلين، كما في قوله تعالى وما تفعلوا من خير ما النتيجة؟ ما الجواب؟ يعلمه الله. إذا يوجد شرط ويوجد جواب ونتيجة لهذا الشرط. تفعلوا مجزوم بما، علامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. يعلمه الله، يعلم فعل مضارع جواب الشرط مجزوم بما وعلامة جزمه السكون. ما الفرق بين ما هذه والموصولة؟ ما الموصولة لا يوجد فيها شرط ولا جواب، أما ما الشرطية فيها شيء مترتب على شيء، يعني شرط وجواب. نحو ما تقرأ تستفد منه، هي إذن عندي شرط هو القراءة، ما النتيجة؟ ما الجواب؟ الاستفادة. بخلاف أعجبني ما اشتريته، أعجبني الذي اشتريته، هل يوجد شرط؟ هل يوجد جواب؟ لا يوجد. فهذا هو الفرق بين الشرطية والموصولة. النوع الرابع من أنواع ما تكون تعجبية، تدل على التعجب، وهي اسم هنا. طيب ما علامتها وما شكلها؟ شكلها بهذا الشكل: توجد ما بعدها فعل ماض على وزن أفعل بهذا الشكل، وبعدها مفعول به منصوب. مثال: ما أجمل السماء، هذا تعجب. ما أجمل السماء، أتعجب من جمال السماء. طيب ما أحسن الصدق، إذا ما هنا تعجبية. طيب في الإعراب ما التعجبية؟ هذه مبتدأ والجملة الفعلية التي بعدها خبر المكونة من الفعل الماضي والمفعول به. أجمل فعل ماض مبني على الفتح، الفاعل ضمير مستتر تقديره هو يرجع إلى ما، السماء مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة، والجملة الفعلية هذه في محل رفع خبر لهذا المبتدأ. طيب وردت في القرآن مرتين هذه ما التعجبية، في قوله تعالى قتل الإنسان ما أكفره، ما أكفره، إذا ما تعجبية هنا. وأكفره، أكفر فعل ماض، الهاء هذه ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به. طيب فما أصبرهم على النار، أيضا ما تعجبية، أصبر فعل ماض وهم هذا الضمير في محل نصب مفعول به. طبعا يوجد هنا فاعل ضمير مستتر يرجع إلى ما، وهنا أيضا فاعل ضمير مستتر يرجع إلى ما، والجملة خبر وما هي المبتدأ. النوع الخامس من أنواع ما تكون إبهامية. النوع الخامس من أنواع ما تكون إبهامية، وهذه ما الإبهامية تقع صفة لنكرة قبلها لتزيدها إبهاما. ما معنى هذا الكلام؟ النكرة أصلا مبهمة، هي ليست معرفة فهي مبهمة. طيب إن أردنا أن نزيد إبهامها نأتي بصفة بعدها للإبهام. طيب ما هذه الصفة التي للإبهام؟ ما في أي أسلوب وفي أي شكل؟ في مثل هذا الشكل: أعطني كتابا ما. تسمعون هذا الأسلوب؟ أعطني كتابا ما، يعني أعطني كتابا أي كتاب، هذا هو المقصود. أعطني كتابا، كتابا مبهمة. طيب أريد أن أزيد الإبهام، إذن آتي بما التي هي اسم، هي هنا اسم. طيب ماذا يفيد؟ يفيد الإبهام. إذن صفة، ما هنا صفة لكلمة كتاب. طيب جاء زيد لأمر ما، يعني جاء زيد لأمر من الأمور، فما هنا صفة أو نعت لكلمة أمر. إذن ما هنا طبعا اسم مبني على السكون في محل نصب نعت لكتاب، لأن كتاب منصوبة.
جاء زيد لأمر ما، أمر مجرور باللام، ما اسم مبني على السكون في محل جر نعت لأمر، لأن أمر مجرور. ومن هذا قوله تعالى إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما، يعني أي مثل. قرأتم هذه الآية؟ مثلا مفعول به ليضرب، إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا مفعول به، مثلا ما يعني أي مثل، أو مثلا بالغا في الحقارة على قول. طبعا الآية فيها أقوال، ولكن هذا هو القول الأظهر فيها إن شاء الله. إذن ما نعت لكلمة مثل، وهذا النعت يفيد الإبهام. النوع السادس من أنواع ما تكون مصدرية. ما معنى كونها مصدرية؟ أي تؤول مع الفعل الذي بعدها بمصدر يكون له محل من الإعراب. ما مثال ما المصدرية؟ قوله تعالى لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. ما هنا مصدرية؟ نعم مصدرية. المعنى لهم عذاب شديد بنسيانهم، ما مع الفعل تؤول بمصدر، هذا المصدر في محل جر بحرف الجر، والتقدير لهم عذاب شديد بنسيانهم يوم الحساب. قد يقول قائل ولماذا لا تكون ما هنا مثلا موصولة؟ يعني بمعنى الذي نقول ما الموصولة تأتي بعدها صلة، والصلة مشتملة على ضمير يرجع إلى الاسم الموصول، صحيح؟ صحيح. طيب الفعل نسوا هذا فعل ماضي، وهذا الفاعل، وهذا مفعول به. يوم هنا ليس ظرفا، هم قد نسوا ذات اليوم وليس شيئا في اليوم. طيب يعني معنى ذلك أنه يوجد فعل وفاعل ومفعول به، فلا يوجد ضمير مستتر، فلا يوجد هاء مثلا مقدرة هي المفعول به، لا يوجد أي ضمير يرجع إلى ما. إذا ما ليست موصولة. فهمتم؟ لو كانت استفهامية لحذف ألفها، والألف مذكورة، والمعنى لا يستقيم على الاستفهام. فما نوع ما هنا مصدرية تؤول مع الفعل بمصدر. هذه هي الخلاصة. طيب النوع السابع من أنواع ما نافية، تكون نافية، وهذه مفهومة طبعا من السياق. ما كتبت الدرس نافية. وما محمد إلا رسول، ما نوع ما؟ نافية، يعني ليس محمد إلا رسول. طيب ما هذا بشرا، يعني أيضا ما هنا تفيد النفي. وما تدري نفس بأي أرض تموت، ما هنا نافية. طيب وما ربك بظلام للعبيد، ما أيضا هنا نافية. هذا هو النوع السابع. النوع الثامن من أنواع ما الكافة. وما الكافة هي التي تكف إن وأخواتها عن العمل وتزيل اختصاصها بالجملة الاسمية. إن وأخواتها ماذا تعمل؟ تنصب المبتدأ وترفع الخبر. لو اتصلت بها ما الكافة كفتها عن العمل، وأعرب ما بعدها على حسب موقعه في الجملة، كأن إن هذه ليست موجودة. مثال ذلك إن زيدا شاعر. زيدا هذا اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة، شاعر خبر إن مرفوع وعلامة رفعه الضمة. طيب لو اتصلت ما بإن كهذا المثال إنما زيد شاعر، هنا ما هذه كفت إن عن العمل، خلاص لا تعمل شيئا الآن. لذلك نقول كافة ومكفوفة. ما المكفوفة؟ إن مكفوفة عن العمل يعني ممنوعة، وما كافة يعني مانعة عن العمل. زيد شاعر، امسح ما وأعرب. زيد مبتدأ مرفوع علامة رفعه الضمة، شاعر خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. هذا الإعراب صحيح خلاص. كما في قوله تعالى إنما المؤمنون إخوة. الإعراب هنا كافة ومكفوفة. المؤمنون مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم، إخوة خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. وأيضا تزيل اختصاصها بالجملة الاسمية، إن تدخل على المبتدأ والخبر، صحيح؟ طيب لو اتصلت بها ما أزالت هذا الاختصاص، فتدخل الآن على الجملة الاسمية وتدخل أيضا على الجملة الفعلية، كما في قوله تعالى إنما يتقبل الله من المتقين.
يتقبل فعل مضارع مرفوع علامة رفع الضمة، الله لفظ الجلالة فاعل من المتقين جار ومجرور. هذه ما الكافة. طيب ما أيضا تكون زائدة. ما معنى أنها تكون زائدة؟ أي عند إسقاطها لا يترتب على الإسقاط خلل في الجملة. الجملة من الناحية التركيبية اللفظية ليست باطلة بعد إسقاطها، لا يوجد أو لا يتأثر الكلام بإسقاطها. طيب من الناحية المعنوية هي تفيد التقوية وتفيد التأكيد. إن كانت موجودة زاد الكلام تأكيدا. طيب إن حذفت خلاص يعني أصبح الكلام على الأصل فقط. اتفقنا على هذا؟ طيب معنى الحرف الزائد أنه لا يختل الكلام بسقوطه، كما في قوله تعالى وتزاد كثيرا بين حرف الجر والمجرور بحرف الجر، كما في قوله تعالى فبما رحمة من الله لنت لهم. الباء حرف جر، ما حرف صلة، يقولون حرف صلة هو يعني حرف تأكيد أو حرف زائد، وما حرف صلة أو حرف زائد، رحمة اسم مجرور بالباء التي في الأول. وكما في قوله تعالى عما قليل لا يصبحن نادمين، عن حرف جر، ما حرف صلة أو حرف زائد، قليل اسم مجرور بعن هذه. وكما في قوله تعالى مما خطيئاتهم أغرقوا، من حرف جر، ما حرف زائد، خطيئاتهم اسم مجرور بمن التي في الأول. وتزاد كثيرا بعد أي الشرطية، أي الشرطية، كما في قوله تعالى أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، أي هذا اسم شرط، ما هذه زائدة، والذي بعدها مضاف إليه. أين المضاف؟ المضاف هو أي، والأجلين مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء. وأيضا كمثال آخر بعد أي أيما تدعو فله الأسماء الحسنى، لو حذفنا ما يعني لم يختل التركيب الأصلي، أيا تدعو فله الأسماء الحسنى، يعني أي اسم تدعو فله الأسماء الحسنى، ما هنا زائدة. وإذا وقعت ما بعد إذا كانت زائدة، إذا بعدها ما دائما زائدة بعد إذا، كما في قوله تعالى حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، إذا بعدها إذا ما زائدة. كما كان يقول الشاعر أيضا إذا ما لقيت بني مالك فسلم على أيهم أفضل. طبعا أي هنا مبنية على الضم في محل جر بحرف الجر اسم موصول، كما في قوله تعالى ثم لننزعن من كل شيعة أيهم، أي أيضا هنا اسم موصول مبني على الضم في محل نصب مفعول به. هذه هي أنواع ما المشهورة المستخدمة كثيرا في اللغة العربية. أرجو أن تكون واضحة الآن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.